So I worship the sun. But I don't pray to the sun. You know who I pray to? But on the other side of the wall, welcome to Palestine. Intriguing, isn't it? So, let me introduce you to some Palestinian locals. السلام عليكم. هاي رشدي 26 سنة. أنا إيهاب. وأنا أحمد. إحنا ساكنين في رام الله. أنا عمري 23 سنة. وأنا برضه ساكن في رام الله في فلسطين وعمري 24 سنة. فلسطيني عايش بمدينة رام الله. أنا طبيب. وأنا برضه مهندس. When they start to bring the olives, they get attacked by the settlers. إحنا عدونا واحد اللي بياخذ أرضنا وبظلمنا بياخذ حقوقنا. ولكن إحنا مشكلتنا مش مشكلة إسلام ويهود، مشكلتنا إحنا صفت بين فلسطينيين واحتلال وصهيونيين. عرقان مش شايف مش قادر اقوم، ما تخيلتش بحياتي اكون نايم تحت بيت مهدوم، في ريحة غريبة كتير، في صوت مش مفهوم، صاروخ 16 ولا كان البيت ملغوم، حياة كلها ذل. وين الكل؟ وين امي؟ وين اخوي؟ وين اختي؟ وين ابوي؟ شكلهم راحوا على محل بعيد، محل جديد، محل ما فيه طخ وقصف انفجارات والنسف، محل فيه امان وسلام، ما فيه جهتين بتحكموا بالانسان، جهتين مفروض اختفوا من زمان بس صاروا بكل مكان، نفسي عم بينقطع، راح الاكسجين وراح معه مخيم جنين، لو كان بامكاني اعيش كمان شوي لفلسطين. بالمختصر معاناة الشعب الفلسطيني بلشت من سنة 1948. احنا بالنسبة لنا في هاي البلد اللي هي فلسطين المحتلة من قبل اسرائيل بنعاني كل يوم من قضية اللي هي الاعتقال الغير مبرر بدون تهمة بدون اي سبب. يعني قضيتنا باختصار تتلخص نحكي بانه الاراضي اللي عم بياخذها الاحتلال، المستوطنات، السكنات العسكرية هي اراضينا، احنا ممنوع نبني بيوت بمدننا بقرانا، هاي كل اراضي احنا ممنوعين منها. الإذلال والتحقير بتمثل في الحواجز ونقط التفتيش بين المدن والقرى. كان اخي تعبان عيان او مريض بالمستشفى، فهيك حبيت اني ازوره. قبل ما ادخل مدينة نابلس في هناك حاجز، وبعد ما نتخطى هذا الحاجز بكون كمان في حاجز. كان مع هدية شوية ورد وحلويات، للأسف إنه الجنود فتشوا الهدية، فتحوها وهي الأصل إنها تكون مسكرة، ففتحوا الهدية بعثروها. زي ما انهم مثلا بيجبروا اي واحد بمر عن الحاجز انه يخلع ملابسه. لما حكيت لهم انه انا رايح على المستشفى ما اقتنعوا انه انا ما في اشي، فاجبروني اني اخلع ملابسي، وطبعا هذا الاشي عشان بس يأخروني عن موعد الزيارة، يعذبوني عشان ما اجي مرة ثانية. ممكن انهم يحجزوا لعدة ساعات، ممكن انهم يحاولوا يفتشوا عن اي خطأ صغير عليه عشان يحتجزوه عندهم. فللأسف اخذ هويتي، حكوا لي استنى شوي، وغاب الجندي عني ساعتين ثلاث. فلما رجع بحكي لي
هاي هويتك، بس ممنوع تفوت الهدية. فتركت الهدية ودخلت، لكن كان الوقت متأخر وموعد الزيارة انتهى. وللأسف ما يعني كان الوقت متأخر، فما استطعت إني أرجع على بيتنا، فاضطريت إني أبات في مدينة نابلس بعيد عن أهلي. الوضع صعب. هاي من قصص المعاناة عنا في فلسطين. بتمنى تنتهي هاي الحواجز، نقدر نتنقل بين أي مدينة ومدينة. بتمنى هذا الشيء، وشكرا لكم. Christian, Muhammad's a Muslim, and Yossi is proud Jewish. We sit down to eat in Nablus, hummus, and khobaz on a dish. For this, we are violating Israeli law. Was it the Jews or Palestinians who started the brawl? For many here, violence is an everyday part of life. Children grow up enduring continuous political strife. One state and two-state solutions are thrown around. Competing groups see this land as a battleground. Bulldozers, checkpoints, the wall, and hurdled stones. A conflict that crushes hearts like brittle bones. Ancient olive and fig trees riddle the countryside. You easily forget about the occupation in a short scenic car ride. We do what we feel we must to make life brighter. No doubt, one man's terrorist is another man's freedom fighter. Everybody points their finger and claims the other is to blame. But right now, all we know is that we are 3 hungry friends and feel no shame. برضو المعاناة بتتمثل أكثر في إنهم مانعيننا إن نزور مقدساتنا في القدس، مانعيننا نزور المسجد الأقصى. لكن المشكلة الحقيقية هي أو مشكلة العالم أجمع بفلسطين، لأنه كل المسلمين معتقدهم واحد، إنه القدس إلنا مكان مقدس بالنسبة إلنا المسلمين. طبعا ممكن انا رايح على جامعتي بدي ادخل على مدينه القدس مثلا، هاي مدينه هي مدينه فلسطينيه، بس بالنسبه للاحتلال الاسرائيلي هاي مدينه انا لاني فلسطيني ممنوع ادخلها، بالنسبه لهم هاي تعتبر عاصمتهم، بس بالنسبه لهم هاي مدينه فلسطينيه. حدود، سماء، مياه، كل هذا بتحكم فيه الاحتلال الاسرائيلي. المقدسات بايد ورحمه الحكومه الاسرائيليه. المشكلة إنه أي حكومة إسرائيلية جديدة بتنسف الاتفاقيات القديمة. فمثلا إذا عملنا اتفاقية سلام، الحكومة القادمة راح تنهيها. يعني ما في أي اتفاق ممكن نمشي عليه مع الحكومة الإسرائيلية، لأنه باختصار الأموال اللي بتبعتها الدول الأوروبية، امريكا، اي بلد حابب يساعد هاي المنطقه، بنعاني انه احنا يعني تحت شرط او تحت رهن اللي هو الاحتلال الاسرائيلي. اذا حابب يدخل هاي الاموال بدخلها، اذا مش حابب يدخل هاي الاموال هو حر. ما في قانون دولي يحكمهم، ما في اي مبدا او اخلاقيه او سياسه عالميه تحكمهم. واحنا طبعا المعاناه اللي بنعاني منها ما حدا راح يكون مسؤول عنها الا احنا، يعني ما حدا راح يعاني منها اكثر ما احنا راح نعاني. وهذا اللي بنعاني منه لما بنشوف العالم كله بسكت عن جرائم إسرائيل بحقنا، بينما نحن ما بنكن أي عداوة لأي شخص بكافة دول العالم. Should take my hat. I look like shit. We try to hide the camera when we get out from Telfit. Look at the land, huh? Red and gorgeous. Coming from Egypt and coming from Jordan and stepping in here. It's for you, my love. احنا نفخر بكوننا مسلمين، ديننا دين سلام ومحبة،
احنا هدفنا انه نحافظ على وطننا، على أسرنا، ما بدنا حروب باسم الإسلام. احنا يعني معروف عنا انه احنا بنعيش داخل بيئة محافظة، عنا عادات وتقاليد خاصة فينا، هي بتميل اكثر للحفاظ على الاشخاص يعني اكثر على البنات، على الصبايا. تنظيم القاعدة ما بيمثلنا، احنا بندينه لانه ارهاب. احنا يعني مثلا في عاداتنا بمنع الصبية لما توصل سن المراهقة انها تنكشف على غيرها او تطلع مثلا قدام الشباب سواء من قرايبها او من غير قرايبها. بالنسبة للزواج احنا عندنا مثلا فترة اسمها الخطوبة. هاي الفترة هي عبارة عن فترة تعارف بين الشاب والصبية قبل ما يتزوجوا. وفي حال تجاهل هذا الفكر فهان الصدام بين المسلمين والعالم كله. بعد هاي الفترة إذا اتفقوا مع بعض في الفكر وفي باقي الأشياء بعدها بتزوجوا، إذا ما اتفقوا بنفصلوا. عندنا مقوماتنا، عندنا ثقافتنا، عندنا حضارتنا بدنا نعيش فيها، فيا ريت تعتبرونا دولة في هالدنيا. وشكرا. My message to the world is رسالتنا واضحة لكافة الشعوب، نتمنى من كل الشعوب إنه تشعر فينا وتشعر في معاناتنا. نتمنى العالم يفهمنا، احنا قضيتنا عادلة، بدنا دولة، حدود، مقدساتنا، ما بدنا شيء ثاني. to remain impartial about everything in this world. إن شاء الله بعم السلام بالدنيا كلها يا رب. وإنه مش بس نكتفي بحلم إنه نحقق دولة، إنه إحنا ننفذ هذا على أرض الواقع. And to remain open-minded so that you can become more understanding of anybody and everybody throughout the world. بس بنتمنى جد انه من الشعوب انها تحس فينا وتشعر فينا كشعب محتل ولهالفترة هاي الطويلة. شكرا لكم. فوين وكيف حيكون هناك سلام؟ هذا هو المشكلة وجوهرها. شكرا.